الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه الشقة في الطابق الأول، المساحة ديالها 69 متر. الدخلة ديالها هي بسم الله. مع الدخلة على يدك اليمين راه كاين الصالون. من بعد كاينة الغرفة الأولى، لاكار ديالها، البالكو ديالها، راه جات قريبة لجميع المرافق، قريبة للبحر. حمام. الغرفة الثانية كوزينة. كوزينة راه غتكون إيكيب، مازال إن شاء الله غيتحط فيها الفران والبوطة والغوط بلاصة الثلاجة. الغرفة الثالثة هذا البالكون ديالها. إخوان، هاد الشقة راه جات في الطابق الأول، المساحة ديالها 69 متر، كتكون من 3 غرف، حمام، صالون، كوزينة. الثمن ديالها راه 50 مليون، قابلة للتفاوض. وشكرا لكم.